هي séquence الاولى كالعاده. باش نذوق لكم الكسكسي. لا لا، جبت مغرفه ولا ما جبتش مغرفه؟ هاي. لا اله الا الله محمد رسول الله. باش نذوق لكم الكسكسي ذويقه، ما عينيش اليوم، ما عنديش برشا شاهيه. بسم الله. كسكسي بنين. السلطة هذه congelée. نذوق الكسكسي، بسم الله. أوله وآخره. نذوقه بالفلفل. نحبش الحملة، نحبش هذا. الحقيقة الفلفل الحار شهي باش تاكلي الماكلة. أنا أصلا الناس كي تبدا عندها stress ما تاكلش، أنا أصلي ولا كي عندي stress نولي ناكل زايد، أما اليوم ما عينيش برشا. تو هدايا بصلها، أما أنا باش لا إله إلا الله محمد رسول الله. نذوقكم الكسكسي برشا. شوف قص عليا التليفون، قلت لكم ما عينيش وليت ناكل. أصل كي تاكلي الفلفل الحار تولي تحبي تاكلي. نكملو الكارن وكهو. باش نلزم خاطر بنات ولد بنتي. حتى الكسكسي راهو يعتبر من الحاجات الشايحة، ما يعتبرش من الحاجات هكا هو. ان شاء الله نكون عجبتكم اليوم بالفيغ. والله عجبتني التصوير. ادخلوا تفرجوا ما تندموش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب. تفاءلوا خيرا تجدوه. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد وفي نهار جديد. وينكم؟ شنو احوالكم؟ شنو اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ونعمه وصحة وسعادة ورزق وفير. اليوم الفيديو نتاعنا بديتو من الاول. حصيلو حطيت باش نراكم كرسي، كنت مانيش باش نصور لكم. حصيلو قبل اي حاجة انزل حط ال like، ما تنسوش باش تحطوا لي برشا برشا لايكات، واللي مش مشترك يشترك معايا فضلا وليس امرا. كان عجباتو القناة نتاعي يفعل الجرس باش يجيكم جديد. وينكم؟ قلت عطيتها وينكم؟ نهاركم زين باش تكونوا فيا. صباح الفل، صباح الفل. حسيلو قلت باش كنت مش باش نطيب اليوم بعد. حسيلو عندي برشا افكار اليوم ودخلت وخرجت جالسة في حالتي. باش نحط الواحد، استنوني. انا اول حاجة نحبها هي تتخلى البصل واللحم. حطيت اللحم على نار هادية، قلت خليه يتحل شوي ونحط معاه البصل. باش نطيب كسكسي واش عندي كعبه بطاطا، باش نحط الحمص وبصل وبس. حسيلو باش نحط التليفون في ال ring light، توزر ال ring light تاعي باش نحطها. ولا مشيت ديما يقولوا لي اشري اللي تتحط، ما شريتش في الكوجينه. حسيلو باش نحطو نقعد نحط ندردشو مع بعضنا، نحكي لكم على اللي صار وعلى اللي جرالي. قال نور شيبة على اللي صار وعلى اللي جرالي. حسيلو اني عدت من جديد. حسيلو باش نحكي لكم تاكل القلب تاع الدلاع. كلمتني امي في الليل، قالت لي راني مش كلمتني، انا بنكلم امي كل يوم مرة في العشية ومرة في الليل. هي كنت حتى نكلمها في نص النهار، مسكينه ديما تقول لي كلميني يا تحت التليفون، تقول لي كلميني بنيتي في المغرب ديما، يعني تفقديني. المهم كلمتها قالت لي راني في حاله مريضه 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 لدرجة ما تصوروهاش. قالت لي بناتي راه ما ظهر لي كان باش نعيش. قلت لها اللطف على امي، قلت لها شنو تحبي امي؟ قالت لي راسي ما عادش فيه. المهم استنوا خلينا نقول لكم ساعة قبل اي حاجة انزل حط اللايك، ما تنسوش تحطوا لي برشا برشا لايكات، واللي مش مشترك يشترك معايا فضلا وليس امرا. كان عجبته القناة تاعي فعل الجرس باش يجيه كل جديد. حسيلو انا من قبل ما تكلمني امي، حسيلو بنتي قالت لي باش تخلي بحذاك الاولاد عندي ظرف طارئ. قالت شو اسمه؟ قلت لها باه. قالت لي نجيبهم لك. قلت لها باه باه. لا اله الا الله محمد رسول الله. تربطش انا ببنتي باش تجيب حذايا. قلت لها يا امي راه باش نجيك الصباح. حسيلو كلمت ال clinique، دخلت في هذا في هذا. قلت لها يا امي نجيك الصباح نهزك للطبيب. قلت بنتي اش نعمل لهم الاولاد وخليهم بعد حماتي ونمشي لامي اللي تقدر عليا ربي اش نعمل. لا اله الا محمد رسول الله. قلت شكون باش نقول لكم نسيت يا ربي، راني اقسم بالله مخي نبيعش. قلت لها امي تنجيك نهزك الصباح للطبيب تاع الروس في زغوان. حاسيلو المهم كلمت ال clinique على ما عند امي. قالت لي لا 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 والله راس بنتي وتحلف امي كيكة فيها تبيع خايبة، تحبش زعما شكون نعمل لها مزيان ولا شنو تقصد ولا ما نعرفش عليها. المهم كلمت clinique زغوان قلت له راهو امي مريضه. قال لي راه ما عندناش طبيب نتاع راس في ال clinique، فما ورا ال clinique طبيب نتاع راس. قلت له باهي راهي نحب نعمل لي راهي لامي يا هل ترى نسال عليه. قلت باش نهز فلوس ونشوف قداش l'IRM. قال لي الطبيب لا يا مدام راه ما نعملوش l'IRM في زغوان، ما نعملوش l'IRM. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا راي l'IRM كان في بن عروس، يعني شنو في نابل. نولي وين هذا كل بنتي تشوف لي بجوجل، ولا حتى انا لا نعرف لا ندخل جوجل لا نشوف. والله العظيم هي سهلة راهو، اما انا ما دخلتش، كنت دخلت مرة راني وليت نعرف. المهم كلمت بنتي قلت لها شوفي لي جوجل. قالت لي امي راهو اخي بابا عزيزي حمويا، يعني ما كنتي تعملي في l'IRM في بالبداية. قلت لها والله بالحق غابت علي. نولي نكلم توفيق يخدم في بالبداية. قلت له توفيق فرحك باش نعمل l'IRM لامي والكل. قال لي لا اله الا الله محمد رسول الله. قال لي راه ما تعملي لها تنجمي تعملي l'IRM تاخذي rendez-vous. قلت له خذ لها rendez-vous. قال لي ما تجيبي لي ورقة الطبيب اخي يوم باش نقول لهم راه باش تعمل l'IRM. علاش؟ وليت هذا الكل بالتليفون. والله يرحم والديني اللي يطلع نمر تليفونات. وليت قال لي بري امشي اعمل هيك وشوفي ورقة الكنام باش يرجعوا لها الفلوس. قلت لها ما نعرفش الطبيبة هي اللي باش تعمل ورقة. نعم والله ما نعرفش شنو باش نعمل. قال لي لا هو ظهر لي، قال لي ما كنا بابا كيكا نهزوا لهم هما les en charge ولا شي، يهزوا لهم. والله وخيالي لا نعرف. نقسمها على زوج هذه قال باش نقسمها حتى على أربعة. شوف نحطها مكبرها نقسمها على أربعة خير نرميها في الآخر. في عزنا لا العظيم شيء أخذ البطاطا باش نرميها في الآخر وهو حامل تحبله باش يطيب. عملتها قصتها من تو. وهي قلت لكم عاد قال لي جيبي لي نعملها، نعمل لك ورقة الكنام. و اسمع ردو قاعد يضرب في الحيط يضرب في التليفون. هاك خاطر ريح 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 لدرجة حتى من راسي يوجع من الريح. هكا هو حسيلو هاني. قلت لأمي باش تمشي اليوم للطبيب أمي للسيلاوي. لا إله إلا الله محمد رسول الله. وباش قلت لهم بعثوا لي ال prise en charge، ال prise en charge الواحدة نتاع الطبيب باش يهزها توفيق لل clinique ولا clinique هو بالطبيعة. يجي يتبدل والله الا نعرف سنة هنكمل هذه ونجي نبدل لك. أنا جيت نبدل لك. أقصد ولاد بنتي هما قاعدين عاقلين على رويحات مساكن، حطيت لهم في اليوتيوب راهم يتفرجوا. هكا هاو حسيت قلت بحذايا الأولاد كيفاش التليفون أنا نحطو ويضربو ال rideau ومازال بحذايا الأولاد نطيب كسكسي. وهاني باش نجاوب بعد. قلت لكم أمي قال لي توفيق فما حاجتين في الكنار. اما الكنام يا ربي حني يعطوك ورقة يعني ويعطوك الفلوس اللي من الاول، والا انت تعملي مطلب وبعد انت تدفعي كل شيء من عندك وبعد يرجعوك. انا بطبيعتي والله لا كنت معمله على الكنام، ماشي في بالي باش نهز امي من عندي، حاولتني قلت لها يا امي كان جا ما قالت لي ما نمشيش، قلت لها كان جيت انا واحد، انا مريضه ولا واحد من ولادي مريض ونطلبك ونقول لك يا امي، وانا حياتي كاملة كيك نطلبها نقول لها يا امي، نطلب امي ما نحشمش. انا عندي اختي فرقتي تحشم تقول لي ما نقولش لامي اعطيني، ما نقولش انا، لا ما نحشمش، انا نقول لامي لا شكون عندي في الدنيا، عندي كان امي نطلبها ولا اعطيني. حصيرو اخي قعدت نحاول فيها ولا سكتت مسكينه، قالت لي راسي يوجع فيا على الاخر، ما نلقى قلب بطيخ ولا نلقى قلب دجاج. حسيلو انا عملت لكم الفيديو هذا ان شاء الله يعجبكم، وانا اعصابي متوترة على الاخر على امي، ما نعرفش نمشي نجيبها اليوم باش نهزها. حسيلو وقت اللي ياخذ لها توفيق rendez-vous نمشي نجيب امي ونجي. هاي تو نرجعكم بعد شوي. اخسرها الواحد مازال يتقلى، نحبو يتقلى انا الحمد لله. البصل شوفوا البصل كيفاش ولا لونه، ها هو قاعدة نخزر راني انا واللحم تقلى. حسيلو باش نحط مغرفتين طماطم، مغرفه باش نرمي هريسه عربي، باش نحط كركم ولا اله الا الله محمد رسول الله، وبصل والبطاطا نرميها من بعد. اغزروا لي كي نبدل الكاميرا ريتو كي تبدا صافية، كي نصور من هكا انا نصور، كي نبدل الكاميرا مقبله ليا انا تولي مضبه، ما عرفتش علاش حتى نشوفها لي توفيق. حسيلو باش نحط هما البصل، بسم الله على راسي، في بالي قشرت زوز راس بصل، هذوما أربعة، لا إله إلا الله، قصيت راس بصل ها هو، لا بابو، نحط زوز بصل، شوف هاي نعرف شوية زوز ما فقتش بروحي، اليوم عندي ها نحط مغرفة طماطم، مغرفة هريسة عربي، نحط كركم كهو، حمل علوش ما فوق حتى شيء، الملح ديما نفوح بيه، الملح ديما نفوح في الاخر، ما نفوحش من فوق. دبوزه قريب نكملها، بسم الله. ماشي، والخضرة عندي كان البطاطا. وهذا مش قليل يغلي، باش نعلي تو ونزيد الماء. نجيب كسرونه ونعبي به. لا اله الا الله، نعبي اسمع يا بنتي، ها حتى لو تلبس بيت النوم خليتهم يلعبوا على راحتهم. ايش نعمل؟ كي تجي تجيبها سبيبة وكي تمشي تقطع سلاسل. ساعات نبدا قاعدة وحدي ما نعمل حتى شيء، ما عندي ما نعمل، وساعاتها اللحمة سلام ما جاتهاش حبيبتي، سلام ما جاتهاش حبيبتي خاطر عندها قضية. حماتي ما يسلم، حماتي ما جاتهاش سلام والله العظيم. هذا الصابون غسلته عندي نغسلو ونمشي غسيلو. حميتي هي في الدوش هزيتها، احنا من اولادي الدار تو تشوفوني كيفاش نشرت الصابون. مازلت ما عملت حتى شيء، ها هي البيت مازلت مش مخمله، وانا هاني باش نهز ننشر نوريكم حاسيلو الصابون ننشر وتيجي. شي نشرته في الحيط، شي نشرته. شوف جبتي ايش دايرة خاطر وحدتها هذه، جبت حميتي ماني البارح قالت لي المرأة راهي تشرب، وليت الجبهة الأخرى جتها كبيرة، كنت باش نغسلها، قلت كيفاش نغسلها. شوف نشرة الحوايج ها خاطر الدنيا ريح. أمام البس شورت اللي تحب عليه انت. يعني ريح حسيب حاجة خسور ريح ريتو ريح ريح حتى اليوم شنو هاي اللي يحبوا ربي اليوم ما يمشيش للبحر بصراحة. باش نكمل ندوش لحماتي ونلبس حوايجها ونرجع للفطور. باش نوريكم حاجة البنات، كان حمستوا لي البنات، باش نوريكم حاجة والله العظيم تقعدوا تضحكوا. واحد يبدا مخه في راسه، مش في راسه، مخي مش في راسي. لا اله الا محمد رسول الله. انا نعمل في قهوة الاسراء مش لحماتي، الحقيقة لحماتي هزيت لها القهوة وفطرته هاي تاعت الاسراء. لا اله الا الله محمد رسول الله. وتحت لنا في التواليت اليوم حسيل وانا واسراء، تحت لي انا عيطت الاسراء قمت من النوم مسكينه اليوم ال off نتاعي، قلت لها اجي لميمتك راني ما نجمتهاش والله لا عاد نجم البنات قسما بالله، قسما بالله انا بيدي مرا كبيرة راني مانيش صغيرة. حسيل باش نوري فيكم في شنو تعمل حماتي. حماتي كي تبدا يوفي لها الدواج تاعنا، كي ننزلها صحن الغلة زدت لها صحن بطيخ، كي نجي نهز صحن نلقاها حطت لي فيه الواحد ها هو حطت لي باكوات الدواء في الصحن. حسيلو الدواء اليوم فتحته لي، هو ذا تاع دواء المعدة نشيلها فيه بسترال ولا شو اسمه، وهذا تحط لي باكو الدواء باش بعد كي نمشي انا نهز لها باكو دواء معبي. شوفوا والله العظيم مخها فين ما شاء الله عليها، هاني ما تطلبش تقولي شري لي الدواء، تحط لي الدواء في باكو الدواء الفارغ ديما كيكة، باكو الدواء الفارغ في ودبوس الماء كي تكمل دبوس الماء تلوحها لي بحذا الباب. يا بنتي مديها لي فارغة ولا خليها فوق الطاولة تو نهزها، باش كي ندخل انا للبيت نلقى الدبوزه طايحة في القاعة نمشي نجيب لها دبوزه ماء، ما غير ما تطلب تقول لك راهو الماء وفاه ولا الماء مزال. ها هو الكسكسي قاعد يطيب، هو نقص له شوية. هذه قهوة اسرة ظهر لي غليت ولا مزالت والله لا نعرف، هيا تغلي حسيل وايد نرجع. اي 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 بزات الحليب هكاك ديما ندهمك في كل شيء، وحتى في حياتي ندهمك، راني مش كان في القضية دايما في حياتي نبدا ندهمك وما نعرفش لا من حبيبي لا من عدويا هكاك. عسير نقول لك كيفاش نمشي ارقد في الثنية تعد كيفاش ارقد شنو راكم تعرفوه المثل، وارقد ثنية امشي بنية وارقد في ثنية لما سلكت شنو تعدى على خير ولا شنو تعدى على خير. انا هكاك عامله هاي نرجع شوية. يا رجعنا باش نصفي الكسكسي، ولو اني والله العظيم لا اله الا الله لا عيني لا في كسكسي ولا عيني في حتى شيء. شوف جيت نعمل في الكسكسي نلقى عندي شوية برك، انا صرت وليت باش نفضل بما ان اسره وحماتي وكل ياكلوا مخر، وليت باش نفور من بعد الكسكسي. هيا قاعدة الكسكسي باش نسقيه بسم الله بسم الله بسم الله. مندمش خاطر منها الشغالة هذه من ولاد بنتي ونصور لكم بها انتم وكهو. من بعد اللي يحب على الكسكسي يمشي يجيب باكو كسكسي، المشكلة ما يحبوش ياكلوا لي كسكسي الدار، لا توفيق لا اسرة لا حماتي، يحبوا كسكسي الواحد العطار. ها يشرب بالطبيعة قد ما تسقيه يشرب، خليه شوية يشرب. لا اله الا الله محمد رسول الله. مازال ابيض من اللوطه. امي ديما تقولي الكسكسي خلطي خلطي خلطي. عسير. هاني تفكرت المثل، امشي بنية وارقد على ثنية لما سلكت تعدلك على خير. باش نحطو لكم على الحوين من برا. امشي بنية وارقد على ثنية لما سلكت تعدى على خير. غسيل هاي نرجع لكم شوية. هو فطوري اليوم كسكسي، ما نعرفش على روحي لا كيفاش طيبته ولا كيفاش جاي. هذه دلاع وذيك سلطة خضراء وكسكسي ودلاع. فطورنا اليوم ان شاء الله ناكلو بالشفاء والهناء. حسيل والله العظيم اقسم بالله نتكلم بالسيف. المهم انا صورت لكم فيديو ما خليتكمش بلاش، نعرفكم تتوحشوني برشا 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 برشا. نحط هذوما من قدام والكسكسي من تالي خاطر باش يظهروا. voilà حطيت خاطر غلط المرة الاولى. قلت لكم حسيلو ما تنسوش تحطوا لي برشا like، واللي مش مشترك يشترك معايا فضلا وليس امرا. كان عجبته القناة نتاعي فعل الجرس باش يجيه كل جديد. حسيلو السلطة بايته الحق نتاع ربي، حطيتها في ال congélateur ولت كانها مثلجه. شوف حسيلو هيا bye bye، مع السلامة. ان شاء الله فيديو جاي، ان شاء الله في فيديو جاي، ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وان شاء الله يا ربي يفضلكم ليا ولا لا ينحيكم عليا. سامحوني اليوم كان غلطت في حاجة، والله العظيم قلبي كله عند امي. bye bye.